السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors كيف ما وعدتكم في لا فيديو بريسيدونت في لا بارتي 4 كنا صايبنا ان ريزومي فيه لي فورمول اللي غنحتاجو ولي ديفينيسيون اللي تيطلبوا منا في لي زيكزيرسيس ولا في الناسيونال. قلت لكم غنخدموا une série des exercices. Alors on va commencer par l'exercice 1. Comme d'habitude, dirons pause vidéo. قراو l'exercice, شوفوا les données ou les questions demandées ورجعوا تشوفوا معايا la correction. Alors هنا في هذا l'exercice 1 عطاونا l'acide benzoïque, عطاونا une masse 2.4 غرام. نصيحة لي زيكزيرسيس ديال الشيمي راه كاينين دي دوني اللي تيكونوا مخبيين. الوغ خصني نقرا لي نونسي كامل. دونك هنا اون ديسو 2.4 غرام دو لاسيد بنزويك. دونك هذا هو لو رياكتيف اللي غيكون عندنا دون ان لتر. دونك هنا ان لتر حتى هي سي اون دوني دو لو ديستيلي. الوغ لو بي اش ديال لا سوليسيون هو 3. متفقين؟ Alors la première question قال لك écrire l'équation de la réaction de l'acide benzoïque. هنا bien sûr بالنسبه لي دوني راه مازال غتلقاوهم لتحت دي فوا حتى هما تيكونوا لتحت. Alors نبداو بلا كاستيون الاولى. هنا عندنا ان acide qui va réagir avec l'eau. Alors l'équation راه عاديه دونك اك de réaction شنو غتكون؟ غيكون عندنا l'acide اللي هو C6H5 donc CO2H. هذا هو لاسيد مع من غيتفاعل مع الماء H2O. وهنا نردوا البال دوبل فلاش حيت هنا لي رياكسيون دو سونس ما عنديش الحق ندير فلاش وحده. شنو غيعطينا في لي برودوي؟ دونك غيعطينا لا باز ديال هذا. الوغ لا باز ديال هذا شنو قلنا؟ هذا سي ان اسيد il va libérer H+, غيمشي ليه بروتون H+. دونك H وحده غتحيد. شنو غيبقى؟ غتبقى C6H5CO2. دونك H غتمشي والبلس وبلاصه البلس غتولي عندنا الموان. دونك هذه هي لا باز ديالو بلس بيان سور H3O+. l'acide ديال هاد لا باز. متفقين؟ دونك هادي ليكواسيون دو لا رياكسيون. في لا كيسيون 2 قال لك انديكي لي كوبل ميز اون جو. دونك لي كوبل اللي غيكونوا عندنا هما هادو. دونك الكوبل الاول غيكون عندنا C6H5CO2H لاسيد ولا باز كونجوغي كيف قلنا غنطيروا ليها H+. دونك 5CO2-. دونك هذه هي لا باز ديالو. الوغ بالنسبه لو كوبل الثاني H3O+ ديما تيكون اسيد ولا باز كونجوغي ديالو هي H2O. دونك هادو هما لي كوبل اللي عندنا في لا كيسيون 2. الوغ بالنسبه لا كيسيون 3 الكالكول ديال لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ شنو تنعرفوا بلي لا كونتيتي دو ماتيير غنسميها N0 في ليطا انيسيال هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال C6H5CO2H. شنو تتساوي؟ تتساوي لا ماس على لا ماس مولير. الوغ بالنسبه لا ماس راه هي 2.4 غرام وبالنسبه لا ماس مولير هي 122. الوغ الا درتو الحساب غتلقاو N0 تتساوي دونك 1.97 مضروب في 10 أس ناقص 2 مول. هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال. باردون. الوغ نأثروا هاد لا كونتيتي دو ماتيير حيت غنحتاجوها باغ لا سويت. الوغ بالنسبه لا كيسيون 4 قال لك كالكول لا كونسونطراسيون مولير. الوغ تو دابور شنو هي لا فورمول ديال لا كونسونطراسيون؟ دونك سي. الوغ شنو تنعرفوا باللي ان تتساوي سي فوا في. يعني الا بغينا سي راه هي ان على في. الوغ بالنسبه لان راه حسبناها هي ديك ان زيرو اللي عندنا دونك 1.97 مضروب في 10 أس ناقص 2 مول قسمه. الوغ بالنسبه لو فوليوم ان لتر دونك غنقسمو على 1 دونك اللي هي نفسها دونك 1.97 مضروب في 10 أس ناقص 2 مول par litre. Donc, il y a la concentration, il y a la solution.
الوغ بالنسبه لا كيسيون 5 مطلوب منا باش دونك دو dresser le tableau d'avancement de cette réaction. Alors نعاود نكتب لا réaction. Donc c'est C6 H5 CO2 H. هذا هو لو رياكتيف غيتفاعل مع الماء باش يعطينا دونك C6H5CO2 ناقص زائد H3O+. الوغ هنا بالنسبه لهاد لي رياكسيون توجور بالنسبه للماء تيكون اون اكسي. دونك هنا غنكتبو اون اكسي وبالنسبه لهنا تنصحكم ما تحطوش لا فالور اللي خرجت لكم ديال لا كونتيتي دو ماتيير، حطوا تو سامبلومون ان زيرو باش اوكا مثلا غلطتي في لا كونتيتي دو ماتيير ما يتحسبش عليك الغلط هنا. دونك بعدا ان زيرو، هنا ان زيرو موان اكس، هنا ان زيرو، وردوا البال عاوتاني ما ديروش اكس ماكس، ما بقاش عندنا الحق نخدموا باكس ماكس هنا حيت ما عرفناش واش لا رياكسيون توتال ولا لا. دونك هنا غنسميوها اكس فينال ولا اكس ايكيليبر اللي بغيتو. الوغ هنا اون اكسي، دونك هنا زيرو زيرو اكس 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 فينال وهنا اكس فينال. هذا بالنسبه لا كيسيون 5. الوغ بالنسبه لا كيسيون 6 مطلوب منا باش نحددو اكس ماكس. الوغ اكس ماكس نورمالمون تنحددوها من لو رياكتيف ليميتون. الوغ لو رياكتيف ليميتون هنا هو هاد لاسيد، ما غيكونش الماء حيت الماء اون اكسي. دونك عندنا لو رياكتيف ليميتون هو لاسيد، دونك راه هو اللي غنخرجو منه اكس ماكس، يعني ان زيرو موان اكس ماكس بويسك هو ليميتون يعني غيتقاضى في ليطا فينال. دونك زيرو، دونك الا بغينا اكس ماكس ان زيرو غتساوي اكس ماكس تو سامبلومون، و ان زيرو راه ديجا حسبناها. دونك راه هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال اللي حسبنا. دونك غنرجعو لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال هي هادي 1.97 مضروب في 10 أس ناقص جوج. دونك اكس ماكس هي 1.97 مضروب في 10 أس ناقص جوج مول. متفقين؟ الوغ بالنسبه لا كيسيون 7 الوغ طالبين منا باردون دونك لا كيسيون 6 اللي صايبنا دابا، دونك هي لا كيسيون 7. الوغ غنرجع لا كيسيون 6 دابا. دونك هادي اعتبروها لا كيسيون 7 حددنا فيها اكس ماكس، وهادي لا كيسيون 6. الوغ بالنسبه لا كيسيون 6 مطلوب منا باش نديمونطريو هاد لا فورمول ديال اكس فينال تتساوي 10 أس ناقص بي اش فوا في، ومن بعد نحسبوا لا فالور ديالها. دونك نكتب لكم لا ديمونستراسيون هنا. دونك اكس فينال مطلوب منا نديمونطريوها تتساوي 10 أس ناقص بي اش فوا في. الوغ شنو غنديرو؟ ردوا معايا البال. دابخي لو طابلو دافونسمون اشنو تتساوي لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال H3O+. الوغ دابخي لو طابلو دافونسمون ان فينال ديال H3O+ هي هادي لا كونتيتي دو ماتيير، دونك سي اكس فينال. وشنو تتساوي اكس فينال؟ هي لا كونسونطراسيون ديال H3O+ فوا في. دونك بحال سي فوا في هادي هي لا كونتيتي دو ماتيير. دونك في هاد الحاله لا كونسونطراسيون ديال H3O+ فوا في تتساوي اكس فينال. متفقين؟ وشنو تنعرفوا بلي H3O+ شنو تتساوي؟ هي 10 أس ناقص بي اش. راه عندنا هاد لا فورمول في الريزومي، اللي ما عرفهاش يرجع ليها. دونك اشنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا اكس فينال هي H3O+ اللي هي 10 أس ناقص بي اش فوا في. الوغ ديما الا عطاك بي اش وقالك حدد اكس فينال راه هادي هي لا ميثود باش تحددها.
الوغ من بعد قال لك حسب لا فالور ديالها، دونك راه ديمونطريناها، تيبقى لينا غا لابليكاسيون نوميريك. الوغ بالنسبه لاكس فينال، الوغ بالنسبه لبي اش راه هي 3، دونك غتولي 10 أس ناقص 3 فوا الفوليوم هو 1 لتر، دونك غتولي عندنا اكس فينال غتبقى لينا 10 أس ناقص 3 مول. دونك مول، دونك لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي اكس فينال. متفقين؟ الوغ بالنسبه لا كيسيون 8، بالنسبه لا كيسيون 8 مطلوب منا باش نحسبوا لو طو دافونسمون فينال ومن بعد نديروا لا كونكلوزيون. الوغ بالنسبه لو طو دافونسمون فينال راه هي الطو، اشنو تتساوي الطو؟ تتساوي اكس فينال باغ ديفينيسيون على اكس ماكس. يلا نديرو لابليكاسيون نيميريك، راه كلشي عندنا. الوغ بالنسبه للطو، بالنسبه لاكس فينال راه يلا حسبناها، دونك 10 أس ناقص 3 قسمه 1.97 اكس ماكس ها هي، دونك 97 نضرب في 10 أس ناقص 2. الوغ الا ما خرجتش لينا الطو صغر من 1 او يساوي 1 نعرفو ريوسنا راه عندنا شي غلط. الوغ الا درتو هاد الحساب غتخرج ليكم دونك 0.0 الوغ 5 0. هادي هي لا فالور ديال الطو، دونك راه صغار من او يساوي 1، دونك راه صحيحه. دونك نقدروا نكتبوها بالنسبه بالبورسونتاج. الا بغينا بالبورسونتاج غنضربوه في 100، دونك الا ضربنا هادي في 100 غتخرج لينا 5%. دونك لا فالور ديال الطو راه صحيحه. الوغ شنو نقدروا نستنتجوا هنا؟ حيت قال لك لا كونكلوزيون، وديما ملي تتحسب الطو تيقول لك كونكلور. الوغ شنو هي لا كونكلوزيون؟ تو سامبلومون طو inférieur strictement à 1, donc la réaction n'est pas totale, donc la réaction est limitée. هذه هي la conclusion. متفقين؟ دونك هادشي اللي عندنا في ليكزيرسيس 1. كاين ان دوزيام اكزيرسيس اللي غنخدمو فيه لا كوندكتيفيتي، نشوفو حتى هي كيفاش نتعاملو معاها.